سلام كرزاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. صحة رمضانكم. جيتكم اليوم فيديو جديد فيه ثلاث وصفات ساهلين ماهلين وبنان بنه ماشي normal. اول حاجة حنبداو ب la tourte. حنخدموا la sauce tomate نتاعنا، حنديروا سنينات ثوم نقليهم في شوية زيت، نزيدو مغرف تاع الطماطم مصبره وزوج حبات تاع الطماطم حب كنت ربيتها، نزيدوها لهذيك الثوم، ومن بعد حنقليوها شوي ونزيدو ورقة تاع رند وعباد نتاع الزعيتره، ونروحو نتبلو la sauce تاعنا. نديرو فلفل الكحل، نديرو ثوم بودره لا عندكم، نديرو دوابات الحمر، كزبر، زنجبيل، شوي كركم، هذا مكان. و bien sûr ما نساوش الملح. نزيدو مغرف كاس نتاع الماء ونخليوها تقلى، ومن بعد نطفيو لها. من بعد كيما راكم تشوفوا كنت قصيت حبه بصله وزوج حبات تاع فلفل، درتهم قليتهم مليح في الزيت وزدت لهم شوية فلفل الكحل وملح حتى ندات هذيك اللون الذهبي البصله هذيك ونحيتها. قصيت شوية زيتون خضر ورحت نخدم صدر تاع الدجاج نتاعي هذاك بعد ما رحيته في الروبو. في نفس المقله هذيك تاع البصل زدت شوية زيت وحطيت هذاك الدجاج وبديت نتبل فيه بنفس التوابل تاع قبيل. عندنا فلفل الكحل، ثوم بودره، زنجبيل، توابل الدجاج كنت كثرت، وعندنا الكزبر وشوية كركم والملح بلا ما ننساو. زدت شوية تاع الدبشه كنت قطعتها زدتها لهذاك الدجاج، خلطوا شوية ونطفيو له. هذا ما كان هو الحشو تاع la tourte، حيكون اختياري ماشي obligé لازم ديري صدر تاع الدجاج، عندك viande hachée، thon، اي حاجة. راكم تشوفوا الدجاج نتاعي كيفاه ولا وطفيت له. نروحو نخدمو دركا العجينة تاعي. بالنسبة للعجينه حنديرو 500 غرام فرينه، مغرف كبيرة خميره الخبز، مغرف كبيرة سكر، ربع كاس زيت. كما راكم تشوفوا حنخلطوا les ingrédients تاعنا، ومن بعد راح نزيدو زوج مغارف كبار نتاع لحظة ومغرف صغيرة تاع القهوة ملح كما راكم تشوفوا. ومن بعد راح نزيد لهم حبه بيض، نخلطها bien، ندخلها في هذاك ال mélange ونلم بماء دافي. كما قلت لكم حنلمها، ندخل les ingrédients في بعضاهم ونلمها بماء دافي حتى تولي ملساء. من بعد حنزيدو لها الزبدة، ندخل فيها الزبدة ونلمها، ندير لها نقرصها ونغطيها بحاجة هكا باش ما تدخلهاش الهواء، ونحطها à côté حتى تطلع. هاي لكم العجينة تاعي بعد ما طلعت. حنقسموها لزوج طراف، طرف حيكون اكثر من طرف. حندهنوا البلاطو تاعنا بالزبده مليح، ومن بعد راح نحلو هذاك الطرف الكبير هو الاول في هذيك مع الفرينة، ونحطوه فوق البلاطو ونستفوه مليح، نحيولو هذوك الجوانب هذوك الزايدين، ونبداو نزيدو في الحشو تاعنا اللي كنا حضرناه مع بعضنا قبيل. اول حاجة حنحطو الطماطم نوزعوها على كامل الاطراف، ونزيدو من فوقها البصل هذاك مع الفلفل، فوقها الدجاج، ومن بعد الزيتون. كما راكم تشوفوا زدت فرماج هذاك تاع البيدون وزدت له fromage râpé من فوق. ومن بعد رحت حليت الطرف الثاني تاع العجين هذاك اللي قلت لكم صغير وزدته من الفوق، نحيت له حتى هو الطرف الزايدين تاعو، ودرت صفار بيضة درت فيها تقدروا ديروا فيها شوية حليب ولا خل، وطليت كامل العجينة هذيك من الفوق. ومن بعد درت له شوية سينوج وججلانيه. وكما راكم تشوفوا هذيك العجينة اللي بقات لي بالحشو كنت درتهم تورتات صغار، وهذه هي النتيجة، بنه ماشي normal. نروحوا للوصفه الثانية اللي هي اجنحة الدجاج. هذه ما عندي ما نحكي لكم عليها، تكل في دقيقتها، درناها 3 خطرات في رمضان، بنينه صح صح. اول حاجة نحكموا الاجنحة تاعنا، راح نتبلوهم بكامل التوابل، نديروا توابل الدجاج، نديروا الملح، فلفل الكحل، دوابات حمر حار وحلو، نديروا كزبر، كركم، زنجبيل، ثوم بودره وثوم normal، نديروا الاخر دبشه كما راكم تشوفوا، مطارد وعصره تاع قارص. من بعد نخليوها نخلطوها مليح ونخليوها ترقد مليح في هذوك الدوابات نتاعها. ومن بعد نروحوا نديروا قلت لكم بعد ما يترقدوا هذوك الدوابات هذوك الجنحين في التوابل نتاعهم، حنروحوا نطليو البلاطو تاعنا بالزبده مليح، ومن بعد نحطوا هذوك نستفوا هذوك الجنحين تاعنا ونديروا نغطيوهم من الفوق بال papier cuisson كنت بليتو بالماء، ونزيدو الفوق papier aluminium حنغطيهم مليح ونحطوهم في ال four كما راكم تشوفوا. وهاي ال résultat نتاعنا، شفتوا صح صح يشهيو هذو بنان، ننصحكم تجربوهم. من بعد نروحوا la soupe، هي الوصفة الاخيرة كنت حضرتها ليا parce que انا ما ناكلش الجاري في رمضان. عندنا الدجاج تاعي كنت قليته في 3 مغارف زيت، ودرت حبه بصله كنت قصيتها عشوائي، قليتها مليح، ومن بعد بديت نتبل، درت فلفل الكحل، كركم، زنجبيل، شوية كزبر، ودرت الملح، قليت ويتقلى bien قفلت عليه. من بعد رحت قصيت الخضرة تاعي. وزدتها من الفوق سناريه، درت الكرافس، بطاطا، طماطم، جريوات وخردل. خليتها تتقلى ثاني مع هذاك الدجاج. بعد ما تقلات رحت مرقتها وزدت لها ونحيت الدجاج تاعي ودرت شوية دبشه والفرماج وميكسيت هذيك la soupe تاعي، ميكسيتها مليح بهذاك ال mixeur à bras. من بعد نحيته وزدت رديت الدجاج تاعي، وهذا ما كان. وهذه هي la soupe تاعي واجدة، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. جربوا الوصفات.